يا ودي ماشي كندخل هذا، لا ما كنكميش. السيجار ماشي كارو، ماشي ديال الكمي، السيجار للاحتفال. راه مازال ما تسالى الشيء ديال داك النهار، مازال ما تسالى، ما كاينش في داك النهار. هذا النبخ بحال اللي قلنا داك النهار احتفلنا بالصحه بالفرح لان 17 مليون. اليوم هذا حزنا، غادي نكميو حزنا. صباح الخير سي فؤاد، تبارك الله عليك. حزنا على داك الشيء اللي شفنا البارح، واحد الفيديو اللي كيبين باننا عندنا الحق. شتي كيبين باننا عندنا الحق، بان البوليس حتى هما رجعوا ضحيه هذا الشيء اللي كنقولوا. هادشي كنعرفوه شحال هادي البوليسي اللي كتشوفوا الاغلبيه ديالهم غلاظ، وكاين اللي كيكمي، وهذاك الغلظ راه غيموت كلشي. انا غنوريكم واحد الفيديو بكيو ليها من دابا، وقيلا شفتوها البارح، وشوفوا مزيان وغادي نهضروا. انتم تبارك الله هنا باش ما نضيعوش الوقت. شوف هذه قهوه شو البوليسي وحده صاحبه. هاد البوليسي جاتو كريز كاردياك سكوتيه، و100% كان مرض القلب فيهم شحال هادي. ولكن البوليس ما عندهمش الطب، البوليس اعداء الطب. ها صاحبه وحده شوفوا واش غادي يوقع. الاخوان الشباب ردوا لي بالكم، الحراقه سمعوا هادشي، لان نتوما راه الشهود ديالي. شو صاحبو واش غايدير؟ شوف صاحبو شاف شي حاجه ماشي هي هذيك، قال راه ناعس غنصوب له راسو. ها ناعس، هو ماشي ناعس، راه مات. اونفان كريز كاردياك، اللي انكونسيون، ما نقولوش مات، انكونسيون. صوب له كاسكيطه، دار له راسو. صاحبو واش تشوكا، بغا يصوبو، والو بدا كيحس بان شي حاجه ماشي هي هذيك. بدا كيحس شي حاجه ماشي هي هذيك. هو حط الكارون لان تا هو كيكمي. وحنا عرفنا بان القهاوي في المغرب ما تبقاش تقدر تكمي لداخلها. جا جلس حداه، هادي تشوكا صافي، تشوكا صاحبو تشوكا. شوفوا مزيان، حنا غنهضروا على جا واحد اخر غادي يشمو شي حاجه زعما باش يفيق، زعما سخف. الوقت كيضيع. البوليسي كان ما كانش يموت. هذا البوليسي هذاك كنا حنا شادين الطب في المغرب. ملي ما يبقاش الحموشي شاد الطب في المغرب هو والحصاد، ما كانش يموت هذا البوليسي. نعاودوا القصه. بلاتي هادشي راه مهم كاع. الا عندك ولدي باك بوليسي سمعني مزيان، اش غنقول لك، والديكم كلهم غادي يموتوا. بون لا كريز كاردياك كاينه. البوليس ما كيقريوهمش البوليس. راسكم تعرفوا هادشي. لا حنا غنرجعوا لهاد الصوره. البوليس في المغرب شنو كيديروا لهم؟ كيدخلوا سيرتو هادو اللي كيصيفطوهم يتعداو على المغاربه. بحال كنقول لك هادو اللي كيحكمونا كيفاش كيفكروا. خلي دين امهم يطاحنوا بيناتهم، هذه هي الجمله. خلي دين امهم يطاحنوا بيناتهم. كيجي بوليسي كيدخلوا المدرسه في قنيطره، كيبقى 6 شهور ولا شي 5 شهور ولا شي حاجه. من بعد كيعطيه الزراوط، كيقول له سير دافع على سير قتل الانفصاليه المغاربه والخونه المغاربه اللي كاين منهم الحسيمه، المغرب كامل اللي خرج خونه انفصالي مزيان. ايها البوليسي، علاش خرجوا الريفيين في الحسيمه دابا؟ والاغلبيه المغاربه اللي كيخرجوا دابا علاش ماشي كيخرجوا؟ كيقول لك باغيين التطبيب. والتطبيب شنو المعنى ديالو؟ البوليسي. اول مره من اليوم ما باقيش نعير البوليس. انا كنقول لكم من اليوم، ماشي لانني كنطلب العفو ولا شي حاجه، خلينا بديك الهضره د الكيلو. عمري الا جيت المغرب صافي، مي عمري ما باقي غادي نعاير البوليس. عرفتوا علاش؟ هاد الشهود. دابا جا واحد الضحيه الله يرحمه مسكين في هذا النهار، وهاد الهضره كنقولها لولادو، ولاد البوليس. دابا ما غنهضرش مع البوليس، دابا غنهضر مع ولاد البوليس. شنو كيكون البوليسي؟ شنو خصو يدير؟ اللي كان حدا صاحبو دابا انا بوليسي هنا، وهذاك بحال اللي شفتو والبوليسي حدايا، مشات السيد بدا كيبان بلي بدا كيسخف غليظ. اول حاجه غنفكر فيها هي القلب. شنو غندير؟ الماساج كاردياك اكسترن. انا غنوريكم اخوتي المغاربه، وهذا الشيء كيتقرا، ماشي كيطيح من السماء، كيتقرا. البوليس العالم كامل كيعرفوه. انا غادي نوريكم شنو كان خصو يدار. وهذا البوليسي كان دابا جالس مع وليداتو. وعندك يجيني شي داعشي يقول لك جاء اجله، هذيك الهضره خليها للداعش. ما تقوليش انا المغاربه طلعت لهم في راسهم هذا. حنا كنهضروا في العلم، ما كاينش اللي خرج علينا قدكم يا ولاد الحرام. انا غنوريكم شنو كان كيخصو يدار.
ساهله، خصهم يعرفوها البوليس كاملين وصحاب القهاوي كاملين، وكرا البوليسي هذا جالس دابا مع دارو ولا في السي سبيطار كياخذ العلاج معزز مكرم، ككنا حنا شادين الطب ماشي الحموش. فوالا. Décès par an et 2% de survie. Ailleurs, là où les gens agissent et défibrillent, le taux de survie est de 35%. فرنسا كتهضر قال لك فرنسا Arrêt cardiaque brutal en France, c'est 50 000 décès par an et 2%. فرنسا كتجي فيها 50,000 ذبحة صدرية في العام. 50,000. 2.5% اللي كيعيشوا. 2.5 واش سمعني مزيان اخويا المغرب. 50,000 حالة ديال الذبحة الصدرية كتوقع في فرنسا في العام. 2.5 الناس اللي كيعيشوا. Ailleurs, là où les gens agissent et défibrillent, le taux de survie est de 35%. فوالا. في العالم اخر في المدن اخرى بحال امريكا بحال كندا بحال اللي الناس كينوض يفك في البلاصه. يعني النسبه ديال الحياه، يعني نسبه الحياه كتطلع من 2.5 حتى ل 35%. يعني شوف الواحد اللي كيبقى جالس واحد ذبحه صدريه حداه كيموت، الواحد اللي كينوض يعاون كيفك السيد. فهمتوا؟ ها شنو كان كيخص يدير البوليسي صاحبو اللي كان جالس حداه اللي كان كيكمي؟ ها شنو كان كيخصو يدير؟ كرا البوليسي جالس مع وليداتو دابا في الدار. Apprenez, agissez. Ces jours-là, j'ai sauvé une vie. غادي في الزنقه فاش غادي يوقع؟ J'ai croisé un type. Costard, téléphone portable à l'oreille, attaché caisse à la main. Il a lâché son attaché caisse, il s'est arrêté, il s'est tenu la poitrine, il a grommelé un truc du genre ah ça me fait mal. Puis il s'est écroulé devant moi comme une grosse galette. Pour voir s'il est conscient, je décide de m'approcher. ما تبقاش واقف. Monsieur, faut ouvrir les yeux, monsieur. هادشي اللي كان كيخصو يبدا مع البوليسي ديال القهوه. J'essaie de voir s'il réagit, on le stimule. حطو في الارض. شوف. Bon bah il réagit pas, il répond pas, il est inconscient. Du coup j'ai le niveau de stress qui monte un petit peu. Étape d'après, savoir s'il respire. شوفوا واش كيتنفس. واش كيتنفس. En même temps, je regarde sa poitrine pour voir si elle se soulève. شوف واش هذه كتطلع وتهود كيتنفس. Des fois 10 secondes, c'est long. Bon bah il respire pas. Et un mec inconscient et qui respire pas, c'est un arrêt cardiaque. Voilà. Petit aparté hématologique, pédagogique. Habituellement, le cœur pompe le sang vers le cerveau et vers le cœur lui-même. كيقول لك شنو كيوقع من القلب شنو كيدير. Plus ni au cerveau ni au cœur. Et après 3 minutes de diète, le cerveau commence à s'abîmer. Après 10 minutes de diète totale, c'est le cœur qui a tellement souffert qu'il sera impossible de le faire repartir. Et pour éviter ça, 1. J'alerte les secours. Je compose le 15 pour le SAMU, le 18 pour les pompiers, c'est pareil, ils travaillent ensemble et c'est gratuit. Allô les secours? Le SAMU, bonjour, vous êtes où exactement? كيعيط لواحد النمره لو سامي. Je suis sur le trottoir là. كيقول لهم ها فين انا. Crève-cœur. Il y a un type qui est en arrêt cardiaque là, je vais commencer le massage. A tout de suite. 2. Je masse son cœur pour que le sang circule et qu'il ait une chance de survivre. Je colle mes deux mains au milieu de sa poitrine, l'une sur l'autre, je garde شوف les bras tendus. ما تبقاش جالس. شنو خصو كان يوقع للبوليسي البارح؟ هذا صاحبو كان كيخصو يديرها له اولا شي واحد في القهوه. شوف 3. Je vais chercher. حنا كنتسناو لومبيلونس وكنديروا هذا الشيء. Partir son cœur. ازرق Je انت. restais en train de masser, j'aurais gueulé pour que quelqu'un m'en amène un. Bon, en l'occurrence, ce jour-là, il y en avait un. Stop. ها ديفيبريلاتور. Assistant d'un boîtier. ديفيبريلاتور واحد لاباري كيعطي الضوء للقلب. كيديروا باش القلب الا كان ما كيخدمش كدير له الضوء كيتطلق. هاد لاباري كيكون كيدير شي مليون فرنك. ومن هنا كنسافروا نمول 17 مليار في الدار. الشيء الخيانه اللي كاينه في المغرب هي هذه. انا نشرح لكم باش ما نطولش عليكم شنو غادي يوقع. نزيدكم واحد الحاجه بلي ان البوليس المغربي ما كيقراش. البوليس المغربي كيجيبوهم كيدخلوا 5 شهور لواحد المدرسه كيعمروا بالحقد على المغاربه وكيطلقوا. ها واحد الفيديو اخوتي المغاربه الشباب اللي كنتوا واقيلا كلكم شفتوها اللي كتبين بلي ان البوليسي ما كيقرا لا حمار. يعني كيجيبوه كيخليوه هكا بالعكس كيخليوه باش ما يقراش. اللي كيخدموا فيه هي كيعمروه بالحقد ضد المواطن. هذا هو الطوير. تعقلوا على هذه في العيون. هاد التوريست هذا اللي في العيون. هذا التوريست اللي كيصور راه ماشي كيصور مخبي، راه عنده كاميرا معلقه هنا. هذه كاينه في الخارج كامل.
الخارج كامل الناس كتصابر كيدير كاميرا باش من بعد كيشوف راسو لو تراجي اللي ضرب شنو هذا شنو يدير شنو يحسن. الرياضيين كيديروها كلشي، يعني الكاميرا باينه، من البوليس اللي هنا بما انه حمار ما شافش الكاميرا، ما قاريش ها انت شتي شنو وقع. هادو يعني هادو دابا رجعوا عليهم، قالوا لنا جراو عليهم شادوا حياته. الاخر كيصور الكاميرا هنا، الكاميرا باينه ما مخبعه لا والو. ولكن البوليس كادو، عطيني كادو، كيقول عطيني ريغالو، الرشوه زعما. No tengo regalo. No tengo. Llevo lo justo para dormir y... Oro, اشتري كافي، oro. عطينا القهوه، قال له عطيني كافي. شوف No, ni reloj, ni oro, no, nada. تا هو قال ما عندي والو. Nada. No, oro, nada. No watch, no rings, no... Only motorbike and clothes to change and to sleep and... باش المهم انتم عارفين شنو وقع من بعد، راه تشدوا ومن بعد جراو عليهم، ولكن زايد ناقص. المهم اخوتي المغاربه، اذا اسندت الامور لغير اهلها هي اللي كتشوفوا الموت اللي كتوقع دابا. حنا ملي غنشدوا الطب ان شاء الله في المغرب غيجي شي نهار، راه غيجي بيان سور. القهوه ما غادي تحل حتى يكون مول القهوه مدوز واحد ستاج ديال الاسعافات الاوليه، حتى يكونوا اللي كارسون اللي خدامين مدوزين ستاج، وتيكون عنده يتوفر المحل ديالو على داك الديفيبريلاتور بحال العالم كامل. يعني اي واحد دخل داك القهوه وقعت له كريس كاردياك في البلاصه كيتهز، ما كيتسناو لا امبيلونس لا والو. هذه هي الاولى. ثانيا كيكون واحد سبيطار اللي حدا داك المنطقه اللي كاينه يتوفر على السامي بحال اللي كاين في فرنسا. هذه في المغرب راه غير الهضره السامي غير لولادهم ولاد ولادهم وعائلتهم، ماشي للشعب. هذه باينه، والشعب داخل فيه البوليس، يعني البوليس كلشي غيموت. انا قلت لكم البوليس المخير اللي كتشوفوه غليظ وكيكمي، يعني القلب 10,000%، يعني شي نهار غيكون واقف تيطيح. هذه حاجه باينه. دونك غادي يكون واحد الرقم كنزيدوا نعاودها، اللي ماشي الرقم اللي دايرين دابا وزاره الصحه ضرب هاد المجرمين اللي كيبنيو في العمارات. قال لك الوردي تا واش راه شي فيلا فيها بمليار، الله يكمل بخير. دونك غادي يكون واحد الرقم كتعيط له كتقول له الو اجي، كيوصل عندك اخوتي المغاربه بلا كذوب 10 دقائق. كيكون فين ما كنتي، هذه فرنسا كامله والعالم كامل اللي مشينا له، امريكا يا خلاص، فين ما كنتي تخيل مع هذه وبقات خيلات تتموت. فين ما كنتي الاسعافات توصل لك في 10 دقائق الا كانت كريس كاردياك ولا اكثر، واخا تكون متوقع. يعني غتجيك سميتو المروحيه. هذا هو العالم الجديد اللي كيحافظ على الحياه ديال المجتمع، ماشي اللي كيقتل المجتمع ديالو بحال اللي كاين في المغرب. واولهم البوليس. دابا كلشي غيتجمع. هذاك اللي كان حدا البوليسي كان كيخصو البوليس كاملين. دابا حنا هضرنا على القهوه شنو خصها والامبيلونس شنو خصها، دابا نجيو الشرطه. البوليس كاملين خصهم يكونوا مدوزين هاد الاسعافات الاوليه. اللي قال لي السيد ها هو الدراري صغار في المدرسه كيتعلموا، دراري صغار 3 سنين كيبدا يتعلم هادشي، لان الا كان في الدار ديالو وطاحت جداته يبقى يدير هكا باش حتى توصل الاسعافات. لان هاد الحركه هي اللي كتخلي القلب يبقى يصيفط الدم للمخ. لان شنو كيوقع؟ القلب هو اللي كيصيفط الدم للمخ. الا القلب وقف الدم ما كيبقاش يوصل للمخ، المخ كيموت. هذا هو المشكل الكبير، واش فهمتوا؟ دونك ديك كتبقى تفاعل الدم يطلع. وهذا الشيء الناس كامل خصهم يعرفوه، حتى اللي جالسين في ديورهم. وهذا الشيء خصهم يعلموكم في دوزيام. ولكن عندنا دوله خائنه، عندنا دوله عدوه الوطن هي اللي كاين وهي كتبان. داكشي باش قلت لكم عمري الا باقي عايرت البوليسين. دابا ديك المعيور سالينا منه، ماشي غادي نتصالحوا، ولكن ها الحق يعني ما بغيش يعرف. دابا شنو غادي يوقع؟ هاد البوليسي غادي يوقع له؟ صاحبو اللي حداه تشوكا راك شتيه، غدا غيعيط له الحموشه يقول له شتي لا حول ولا قوه، يقول له سير هذوك راه الريفيين هما اللي قتلوا صاحبك بهذا الستريس، راه سير قتل، راه دوك انفصاليين وراه هكا. سي كوم سا كو سا مارش. يعني كل شيء البلاد الله يستر فيها واحد المرض سميتو الحقد وسميتو القتل وسميتو الضرب وعلى المواطن. هذا هو المشكل ديالنا. سيتادير كيربيو
البوليسي والجدرمي وهذا قتل المواطن، ضرب المواطن، فرع المواطن، الوغ كيقتلوهم حتى هما. واش فهمتوا؟ هي هذه الحاله اللي شفتوا دابا اللي ما عندها حتى معنى، يعني غريبه. ما نزيدوا نعاودوا بقاو تشوفوا ذاك الفيديو، يشوفوا العالم كامل. عمر ما شفنا هذا الشيء في شي بلاصه من غير المغرب، يعني باش كتزيد تبين بان المغرب دوله ماشي غير فسدت، دوله يعني في الحضيض، ماشي يعني هادو اللي شادينا يعني خصنا نوضوا لهم اليوم قبل من غدا. يعني ديك اللعبه كتشدو تبوسو وتحطو في شي بلاصه يجلس يرتاح، بحال ديك لي سيريال كيلر، شتي ديك القتاله اللي المتعددين، ديك المتسلسلين ياك كيكون كيقتل بزاف، واحد الوقت يقول يا ربي شدوني. هما هادو ولاد الحرام اللي حاكمين في المغرب عباد الله، لان قتلونا وقتلوكم وغادي يقتلوا كل شيء وغيقتلوا العالم. دابا حنا هاد الخدمه اللي كندير ماشي اخوتي المغاربه كنفكوكم غير نتوما، راه نفكوا العالم. نو اون فا بروتيجي توت لا بلانيت كونتر هاد ولاد الحرام اللي كيحكموا في المغرب، لان يسون ديستركتور. فهمتوا؟ دونك اخوتي المغاربه هذا هو المشكل اللي بغيت نناقش معكم اليوم، باش شفناه كاملين ويبقى متورخ. وداك ولد البوليس، ولاد البوليس مساكن الله يرحم الوالد ديالكم، ولكن باش تزيدوا تعرفوا بان اللي قتلوه هو الحموشي. لان هذا البوليس هذا انا متاكد كطبيب مريض بالقلب من شحال هذه. قولوا لي اخر يعني اكزامان ميديكال دوز فوقتاش؟ خصو بحال هاد الناس يدوزوا يومي، يعني كل عام ولا كل 6 شهور يمشي يشوف الطبيب، يدير له تخطيط القلب، يهضر معاه، يدير له التحاليل، الا كان زايد يعطيه الدواء. واش كان كياخذ الدواء؟ انا متاكد هذا كان ايبر توندو، كان فيه الطونسيون. انا متاكد صحابو الا كانوا معاه دايرين غيقول لك راه كاين كيتشكى من راسو كيضروا ولا ودنو كيصوتوا عليه، ولكن شكون اللي داها فيه؟ لان بلاد ماشي بلادي. فهمتوا؟ شادينها الخونه، هما اللي كاينين هنا ولاد الحرام، واللي عطاني لكم التشخيص راه عطينا لكم صحيح. المخابرات، البوليس، دابا ملي هضرنا البوليس ما بقاش نهضر على هادو، كنهضر على لي الشيف ديالكم ولاد الحرام. اول واحد اللي خصو يدخل الحبس هو الشيف ديال هاد البوليس، هاد الموسخ. خص البابا الحبس، خص البابا يدوزو. ما بديش من الحبس، اين حبس؟ شكون شاد المغرب؟ شكون؟ بون نكملوا، غير نوريكم واحد القضيه باش تزيدوا تعرفوها. 17 مليار فين مشات؟ 17 مليار شنو كنا غنديروا بها؟ انا غادي نوريكم اخوتي المغاربه. تاك 17 مليار يا خويا غادي نقريو بها الناس بيان سور، وغادي نشريو بها لي ديفيبريلاتور. J'ai croisé un type, costard, téléphone portable à l'oreille, attaché caisse à la main. Il a lâché son attaché caisse, il s'est arrêté, il s'est tenu la poitrine, il a grommelé un truc du genre. ها انت ديفيبريلاتور كيدير تقريبا مليون فرنك، مليون و500. بحال هاد الصغير هاد لابواط كتكون حتى بالزنقه. وراه شفنا بعدا في امريكا خلاص شفتنا في الفروج حدا الديفيبريلاتور. ها انت هو هذا. ها انت ها هو صغير. اي واحد يعرف يديرو هذا، اي واحد. Comme une noyade, une électrisation, une intoxication, mais la cause la plus fréquente reste la mort subite. Cela représente 50 000 morts par an en France. Dans 80% des cas, cette mort subite est due à une fibrillation cardiaque. Je reviens. Alors, qu'est-ce que la fibrillation cardiaque? C'est une contraction anarchique du cœur. La seule façon de combattre cette anomalie, c'est de provoquer un choc électrique externe qui va permettre au cœur de battre de façon régulière. Monsieur, réveillez-vous! Ouvrez les yeux! Serrez-moi la main! Au secours! La victime ne réagit pas, elle est inconsciente. Pour vérifier sa respiration, on bascule sa tête en arrière pour dégager les voies aériennes. En approchant l'oreille de sa bouche, on peut sentir ou entendre un souffle. En l'absence de ces signes, on est face à une personne. الحياة شحال عندها ديال لا فالور شحال كتسوى عند الناس اللي هنا في العالم. عرفتي شنو هي بنادم اصاحبي؟ بنادم تخليه يموت هكاك بحال والو. Je me rends auprès de la personne pour effectuer une réanimation cardio-pulmonaire. Est-ce que je peux raccrocher? Les pompiers sont en route, monsieur, vous pouvez raccrocher. ها هو الديفيبريلاتور. Le défibrillateur devra être utilisé dans les plus brefs délais. En effet, هي اللي كان كيخص يدار البوليسي. هادشي اللي خصو كان يدار البوليسي. حط الفلوس 17 مليار في دار الحموشي ودار البرلمانيين. ماشي غير جهله بدر، مصيبه دابا مصيبه. يعني واحد النهار كنت قلت لكم ايفاكوي المغرب، راه واقيلا عندي الحق ياك.
ردوا بالكم على ولادكم وعلى والديكم خصوصا على والديكم. Appliquer les électrodes. Brancher le connect analyse du rythme cardiaque en cours. Ne pas toucher. والو المغرب بقاو فيه غير الغوامل بحالكم بحال هاد الكلاب ديال المخابرات وهادو اللي كيعايروا. شوف بوحده خدامه انت، الماكينه هي اللي كتقول لك شنو دير. Vous venez de le voir et de l'entendre. امين ليليا امين، الله يعطي لبابهم الكونسير هما ولادهم يا ربي امين. وحنا الدعاوي ديالنا راه ساهلين، واش نسيتي الدعاوي وقتاش بدينا؟ راه هادشي اللي كتشوفوا كامل الدعاوي ديال المغاربه، راه هادشي الدعاوي كامله غادي تكون ان شاء الله، راه بداو غيطيحوا واحد واحد وقال كي قلت لكم، والكونسير غيجي ليهم لولادهم وتصيتهم. المهم انتم شفتوا كلشي بعينيكم. وبيان سور المريا غيبقى فيك، ولان مات خساره بحال، ولكن المريا بحال ديك بقى فيك اختي مريا بعدا حيت عندك قلب، انت انسانه بحال ايديا مسكينه. ايديا ماتت بحال هكا ماتت بلا والو، مسكينه ماتت بلا والو طز. انا غنرجعوا للتصويره، نرجعوا للفيديو ديال البوليسي مسكين اللي مات حيت مسكين جا في المغرب طاح مع واحد 4 د الخونه والعملاء شادين المغرب، دونك ما كيديوهاش في صحته، بقى مسكين تتعداو عليه تطاح. صاحبو ما مفورميش، صاحبو كان خصو يكون قاري ويدير هادشي، مول القهوه تا هو خصو يكون قاري، تا واحد ما موجود في المغرب كيضحكوا علينا ولاد الحرام، والملاير عندهم في ديورهم. فوالا هادشي اللي كاين، جامعين الملاير وكيضحكوا علينا. ها البوليسي مات هباء منثورا، وصاحبو حداه، والقهوه ما كاين لا في الديفيبريلاتور. كلكم اخوتي المغاربه في خطر. هذا هي لا ميديسين ياك، ها هي بالحجه. يا بامبي ما عرف ما يدير، لا والو، ما قاريينش. البوليس كيدخلوهم كيعمروا بالحقد ويقولوا سير قتل المغاربه اللي كيخرجوا يطالبوا بالسبيطارات. دابا الريفيوز كيطالبوا بالسبيطارات وبالطب، شوف العكس كي داير. صاحبو جا والو، سحب له ناعس في الاول رد له دار، لان يسون با فورمي، ما قاريش. ما يقولوش اول حاجه طيح لك في راسك هي لا ريكاردياك، اول حاجه هذاك اللي خصو يديرو في الارض ويبدا. داكشي اللي قلنا. كرا عايش مع ولادو الخوت، هادشي باش يزيد يبين الشباب اللي كتخرجوا للزنقه عندك توقفوا. راه كلكم ميتين، وكلكم ولادكم والديكم خرجوا على الصحه هي اللي غطيح هذا الريجيم الكرتوني، هي الصحه، لان اعداء الطب حيت الفلوس 17 مليار في الكوزينه. صباح النور السي حميد. ما شدولوش حتى لو بو، ما عرفوش كيتنفس والو. انت كتشوف كيعطيه سم، وقيله 100% يعطي السواري يشدوهم في يدو، عندك يكون مضروب بالجن، لان بنادم ما قاريش اصاحبي، ما قال اللي عطى الله هو هذا هو المشكل الخوت. ما خبينا عليكم والو، وهادشي بالطيطاي غيبدا يبان. مع دابا كاين الكاميرات وداكشي بالطيطاي، يعني ما كاينش